في ال rubrique beauté نتاع اليوم معنا مدام رندا تمر. عسلامة رندا. عسلامة. شنو حوالك؟ شنو حوالك ميسا؟ شنو حوالك؟ عسلامة ايمن. مرحبا. ça va؟ alors اليوم عندنا deux produits باش ينحيو لنا مشكلة تنحية المكياج، ونعرفوا قديش من مرة واحد يروح للدار يبدا باخل على تنحية المكياج، ولا généralement ما يتنحاش بالقدا ويقوم الصباح يلقى الشاي الكحله مازال هكا. مازال هابط. مازال هابط. وعندنا un autre produit زاد كيف كيف pour tout ce qui est hydratation، produit ياسر مزيان و packaging ياسر مزيان de la marque Astuce. donc معنا رندا تمر، fondatrice de la marque Astuce، باش تحكي لنا على la marque déjà وباش تحكي لنا على les nouveautés هذوما و le packaging زاد اللي ياسر مزيان. La marque Astuce بدات il y a 3 ans. Donc بدينا ب les produits solaires. Vu اللي احنا طقسنا نتاع des produits solaires و on a ciblé النساء والرجال والصغار، donc عندنا une gamme très variée. ça va، الحمد لله سمعت رجال، خاطر من قبيلة ملي قالت لي ميسا على السلامة قعدت تحكي مع نفسها، قلت bon باش نكمل معاها ولا باش نمشي اليوم. في ال démaquillage مش ياسر جو كما، par contre في l'hydratation تنجم تلقى. ولا علاش لا، تنجم تسمع باش تاخذ لي انا cadeau ايمن. Exactement ça. Donc احنا les produits نتاعنا fabriqués dans des laboratoires certifiés ISO 9001 ou 22716 qui concernent les bonnes pratiques de fabrication. Donc بدينا كما قلت لك ب les produits solaires وبعديك on a lancé les parfums, le maquillage, les fards à paupières، وتوا جيت بحذاكم اليوم باش نحكي لكم على ال gamme الجديده. Soin. ال soin اللي مازالت كي خرجت sur le marché. Donc فيها c'est une gamme assez large pour le démaquillage. Donc هي تنحي المكياج، فما l'eau micellaire، فما lait démaquillant، فما le démaquillant triphasé اللي هي حاجة جديدة في تونس. Triphasé. Triphasé، انا نعرف biphasé، اما triphasé هذايا. حاجة جديده، c'est une première في تونس الحقيقه، اللي احنا نخلطوهم بالقدا وبعديك نحطوهم، exactement، نحطوهم في ال coton ونمسحوا به المكياج. اش قولك ميلا راندا، مادامنا بدينا نحكيو على le démaquillant triphasé، نبداو به هو وتورينا le packaging وتحكي لنا عليه اكثر. شنو نجموا نستعملوه، وقتاش نجموا نستعملوه، اناهي partie، خاطر يظهر لي c'est spécial yeux. C'est pour les yeux, exactement. احنا généralement نعرفوا اللي tout ce qui est biphasé ولا triphasé axé اكثر عينين. عينين، اي. نشوفوا مع بعضنا. اي bien sûr. Donc احنا في ال gamme هذه جديدة on est parti sur des emballages هكا حاجة جديدة avec هكا un graphisme un peu spécial. هذه le démaquillant triphasé اللي نحكيو عليه. Voilà, on peut bien voir les trois phases، هذه وهذه وهذه. Donc هذوما les trois phases تخلطهم في بعضهم، on les mélange وبعديك نستعملوها. هما مانيش متكونين. Voilà، donc deux phases huileuses وواحدة aqueuse. ال phase اللي ما حناش مستانسين بها اللي هي هذه la phase، c'est l'huile de ricin اللي هو زيت الخروع. زيت الخروع نعرفوه اللي هو عنده برشا des منافع و des bienfaits على الوجه وعلى البدن زاده معناتها به. Donc هذايا زيت الخروع كي نستعملوه déjà هو يزيد يطول في الشوافر وفي الحواجب وفي كل شيء. C'est un soin معناها. C'est un soin effectivement. به donc احنا ال gamme كاملة نسيت ما قلت لكمش، انا ما بديناش بها، اللي هي كلها elle est faite à base de l'extrait de miel. اللي هو العسل. كلها من العسل. Exactement، كلها من العسل، خاطر بالحق المنافع نتاع العسل برشا على الوجه، على البدن. نعرفوا اللي العسل حاجة العباد تستعملها من قبل حتى ما يعرفوا يبنيوا ديار ولا كيسات معناتها. ديما يقول لك العسل دواء. Exactement، العسل دواء. L'extrait de miel هذايا على ال visage يكون apaisant، calmant، hydratant، il protège البشره، يحميها، يغذيها. واحنا رندا باش نشوفوا مع بعضنا l'application زاده، باش نشوفوا كيفاش l'application تكون سهلة وكيفاش la méthode زاده d'utilisation تاع ال produit هذايا. كيما شفتوا، une fois تخضخضوا يدخلوا les trois phases في بعضهم، et dès que تخليوها يرتاح شوية يعاودوا يرجعوا les trois phases. نشوفوهم مع بعضنا. Donc هذايا le premier produit. اي، ce qui est important اللي هو déjà il est hypoallergénique. معناتها hypoallergénique؟ معناتها ما يعملش réaction على البشرة نتاع يعني يحمي البشره. يحمي البشرة exactement. Formulé sans parabènes و sans parfum. هو هذايا خاطر تبع العينين، donc c'est une zone très sensible. باهي، donc هذايا le produit الاول. ال quantité قداش هذايا؟ هذايا 200 ml. كبير يتسمى، خاطر généralement ال biphasé وال triphasé يبداو اقل شويه. اقل شويه. يشد بالقدا بالقدا. Donc هذه احنا ال particularité اللي خرجنا بها، حاجة جديدة في تونس ما فماش، معناتها le triphasé ما فماش. C'est une première. Donc triphasé non seulement. Pour les yeux. Il démaquille mais زاده il protège, c'est un soin. Le produit الثاني اللي توا حكينا على comment on démaquille ونحيو المكياج من العينين، توا باش نتعداو directement للوجه. للوجه. Donc هنايا عندنا l'eau micellaire. Donc كيما قلنا l'eau micellaire تنجم تعوض لك ال lait démaquillant، تنجم تعوض لك ال lotion tonique، خاطر هي elle démaquille، تنحي المكياج، elle hydrate، elle apaise و elle nettoie الوجه، ما تعطيك une sensation de fraîcheur بالحق كبيرة ياسر، كي تحطها على وجهك تحس وجهك très frais. Donc هي كيف كيف بال extrait de miel. ديما déjà نقول لك حاجة، تو احنا ال produit نتاعنا تونسي وانت تونسية واللي يتفرجوا فينا توانسة، ولا كان ثم زاد اشقائنا من المغرب العربي، تحية للجزائريه الكل يتفرجوا فينا، ولا من كافة انحاء العالم. ماذا بينا احنا نعطيو بشوية بشوية كيما قلت لك، نحاولوا نفسروا، خاطر ثم beaucoup de spécificités techniques اللي بالنسبة ليك peut-être يكونوا ساهلين، ولا des appellations ساهلين، اللي انا واحد من الناس الحق نتاع ربي le rythme نحسه بديت مانيش باش نفهم. عرفت كان التلميذ اللي يهز يده يقول لك مدام ما فهمتش عاود لي، ما فهمتش عاود لي بشوية بشوية بالعربي خلينا نفهمك. D'accord. Donc هذه l'eau micellaire مصنوعة بال extrait de miel، بالعسل كيف كيف. Donc هذه تعوض ال lait démaquillant، تعوض اللوسيون اللي تنظف بها وجهك، يعني خاطر هي تنحي المكياج، تنظف، ترطب الوجه و elle le calme، elle apaise، ترتحوا. Voilà exactement. حتى كان عندك des rougeurs والا حاجة ترتح لك الحموريه في وجهك، ترتح لك les imperfections اللي في وجهك. رندا زاده حتى وكان تبدا ماكش، انا personnellement حتى كي تبدا ماكش maquillée، ساعات يصير لنا ان نخرجوا من غير مكياج، يعني مش الناس الكل تمكيج، نعرفوا عندنا برشا pollution وكل شيء. Donc زاده كيف كيف تنجم تعدي ال coton بال eau micellaire تنظف وجهك. وحاجه اخرى زاده، حتى كي نغسلوا وجوهنا بالماء السباله malheureusement نتاعنا في برشا calcaire، donc تخلي زاده de préférence voilà تعدي coton eau micellaire، هكاك ال calcaire يتنحى من الوجه وترقد امورك واضحة وبشرتك نظيفة. وين نلقاوها ايمن هذا؟ Certainement سؤال هذا مليون دينار، زعما وين تلقاو les astuces اللي عندنا الكل؟ Les astuces تلقاو معنا على www.mercado.tn في l'émission télé-shopping نتاعكم، اللي نذكركم تتعدى كل نهار على قناة الحوار التونسي في الصباح وفي العشية، هكاك ما نفلتوكمش، كانكم تقوموا الصباح تبعونا، sinon العشية كيف كيف مع الفطور هكاك تبعونا زاد كيف كيف. حكينا على les produits باش ننظفوا وباش نحيو المكياج pour démaquiller le visage et les yeux، وتوا باش نتعداو لل hydratation باش نرطبوا البشرة نتاعنا. ميسا سامحني يا مدام، زاد قبل ما نتعداو لل hydratation نتاع البشرة et cetera، parce que هوني نخرجوا نحن شوية رجال صعيبة شوية peut-être. انا mais نحب نسال هوني على l'eau micellaire، يعني اللي عنده مشاكل في القشرة نتاعو ولا في وجهه، يحس تبدا تحرق ساعة ساعة بالماء، تمشي هو grâce à l'extrait de miel اللي في وسطه، grâce العسل اللي في وسطه، يمشي حتى pour les peaux sensibles، معناتها حتى البشرة الحساسة. ثم ساعة ساعة في الشتاء يبدا كيما نقول لك الوجه اي يحمر شوية يتقشر. اي هو déjà c'est يعمل حتى un soin anti-acné، معناتها شفتك اللي عندهم الحب الشباب وكل، déjà هو يريح الوجه. Donc به نتعداو توا الميسر، نتعداو كيما قلت لك ايمن، بعد ما حكينا على les produits pour démaquiller باش نحيو المكياج، نحيو مكياج العينين، المكياج من الوجه، باش نتعداو توا لل hydratation باش نرطبوا البشرة. Donc que ce soit بعد الدوش ولا حتى كل نهار قبل ما تخرج الصباح، ولا على خاطر non seulement il hydrate يرطب، mais en plus il parfume. حكينا عليهم و déjà هما فما 3 senteurs. Déjà moi j'adore le packaging. Assorti على ماريولها، على ماريول رندا اليوم. Donc le packaging هذايا كيما شفتوه un peu هكا à la parisienne. اي voilà، à la parisienne زعما شويه. Donc هذايا lait hydratant effectivement pour le corps، تستعملوا على البدن كامل. Donc هذايا il parfume et il hydrate، معناتها يعطيك ريحه بنينه لبدنك و en même temps يعمل لك hydratation، يرطب لك البدن نتاعك، يديك، ساقيك، tout le corps معناتها يمشي. والله هايلة ال discussion هذيا، والله هايلة هايله. généralement في الدار يبداو يحكيو نقوم انا، لا اما كي تروحي هوني بعديكم نسمع في كل شيء. دائما لازمتك. كملوا احكيوا، انا قاعد نتعلم. Donc عندنا trois senteurs، trois parfums. عندنا un parfum sucré. Exactement، فما le parfum sucré، فما le parfum floral، هذا déjà تشوفوا في يدي توا floral. Floral. وفما ال poudré. Donc ça dépend، كل مراة كيما تختار le parfum نتاعها تحب تختار le lait نتاعها معناتها. Sucré فهمتوا، le floral فهمتوا، ال poudré كيفاش؟ Poudré c'est une note راكحه للي ما يحبوش يبداو هكا. هاي هذيا ال poudré، une note راكحه، ما هياش لا هي ريحه هكا une odeur gourmande ولا هي ريحه fleur، فهمت؟ احنا يعني normalement généralement هالروايح هذوما الكل الطيبة الباهيين نلقاهم نحن généralement في les parfums يعني. اي، في les parfums. Donc هذيا اللي شنو فيه spécial؟ هما معناتها les laits و les laits de corps نلقاوهم sur le marché الكل، que ce soit برا ولا حتى في تونس، راهو نلقاهم des laits الريحة نتاعهم كيما ريحه غله، كيما ريحه fraise. Fraise، exactement. La spécificité فيهم هذوما des odeurs مخدومين على des parfums، معناتها انت المراة اليوم تنجم تستعمل ال lait من غير ما تحط. والله شهيتني باش نشم. تنجم تستعمل. توا هو النساء، فهمت؟ واحنا وين يعني؟ النساء باش نختار واحد. الميسا اختار لي واحد لينا، شنو ناخذ انا؟ نشوفوك ايمن، تحب ال sucré، ال floral، ال poudré، شنو اللي؟ ايمن يحب plus boisé. اعرف ايمن، يعني انا نحب اكثر البارفانات تاعي تسوى الراجل، انا نحبهم boisé. ياسر بنين هذا. والله ça oui، un peu ça c'est quoi؟ هذيك ال poudré. ال poudré، donc ماشي اكثر على انت ال boisé. ماشي اكثر على ال boisé. انا خاطر نحب parfum boisé. تنجموا تدخلوا الميركادو.tn وتكمانديو ال coffret démaquillant تاع Astuce Soin. ال coffret فيه lait de corps au choix، يا اما Sweet Desire، يا اما Stylish Girl، يا اما Secret Wish. مع lait de corps عندكم 200 مليلتر eau micellaire و 200 مليلتر démaquillant triphasé yeux. ال pack ب 39 دينار. ومش هذا كهو، عندكم 200 مليلتر eau micellaire cadeau. والله يعطيك الصحة، يعني أنا في à chaque fois يجي بحذانا شكون هكا يبدا un créateur تونسي، يعني يعمل قاعد، il est en train de faire de son mieux، قاعد يحاول. انتم زاد كان تحاولوا وتعملوا، راهو قلت ربي كل مع بعضنا نجموا ننهضوا بتونس. وديما نشجعكم الناس الكل pour consommer tunisien، على خاطر كيما مادام عندك 3 سنين فكرة بديت بها، بديت بحاجة، يعني بديت بحاجه، بديت بشوية بشويه. En plus que ça، la qualité liée، علاش؟ على خاطر انت قبيلة تحكي على certifications ISO 9001. 22716. 22716. Donc راهو les produits هذوما ça sert à rien du tout باش توصيو عليهم من ال free shop، ما توصيوش عليهم من ال free shop. كل شيء موجود في تونس. موجودين عندنا على ميركادو.tn، كل شيء موجود. En plus le pack هذايا فيه تقريبا برشا حاجات، ما يسعى يحكي. Voilà، نعاودوا نفكروا بال pack. Donc c'est un pack promotionnel على ميركادو.tn، تلقاوها معنا في ميركادو تي في. كان رندا تعاود تحكي لنا على شنو فيه ال pack هذايا، voilà. Donc le pack هذايا فيه les laits de corps. هو ال différence بين les trois packs، كل مرة lait de corps هو اللي يتبدل. Voilà، مرة ال floral، مرة ال poudré. مرة ال poudré، ça dépend ال cliente شنو اللي تحب. على ميركادو.tn وتختاروا اناهو ال pack اللي تحبوا عليه، اناهي ال senteur اللي تحبوا عليها، تحبوا sucré، تحبوا floral ولا تحبوا poudré. هذيك الحاجة اللي تتبدل، sinon الباقي c'est des produits fixes. اللي هما les deux eaux micellaires et le démaquillant triphasé pour les yeux. Donc زوز eaux micellaires، واحدة démaquillant triphasé et un lait de corps au choix. Donc كل 3 شهور تدخلوا، bon كان قعد ال pack، على خاطر بقدره ربي انا مهمل عليكم مش باش يقعد اكثر من جمعتين، sinon يا تاخذوا ثلاثة une fois pour toutes، كل 3 شهور تمدوا cadeau للمدام، بدل لك شوية البارفان، الا تدخلوا انتم وزاركم على www.mercado.tn. اليوم مع ال télétravail et surtout مع القراية توا à distance، برشا صغار يلقاو رواحهم يقراو بالتليفون، ولا حتى زاده ساعات باش يتفرجوا في حاجة ولا حتى باش يلعبوا، يلقاو رواحهم généralement في écran صغير. اليوم في Mercado.tn donc عندنا في ال rubrique Mercado TV une tablette باش نحكي لكم عليها plus ايمن، اللي تنجم ترتاح الصغار et surtout في القراية وفي الفرجة زاده. Ça tombe bien مايس، على خاطر توا في Mercado.tn مازال كي هبط deal توا اللي هو ال tablette iTab 7 pouces de Vega، اللي هي باش ترتاح عينين الصغار وترتاح زاد الجيوب نتاع الكبار. علاش؟ على خاطر سومه خارق للعاده، بالطبيعة سومه incontournable ما تلقاوه كان عندنا نحن على www.mercado.tn. يقول قائل التابلت هذايا ايش فيه؟ حسب رايك مايسة، التابلت هذايا tout d'abord tablette 7 pouces، donc l'écran تاعها يكون كبير، اكبر من l'écran تاع التليفون، que ce soit باش تتفرجوا في فيديو ولا باش تقراو texte. ال tablette نتاعنا هذايا iTab de Vega elle est de 7 pouces، فيها زاد deux cartes SIM، ينجموا يتحطوا les deux cartes SIM، فيها un étui كحله، l'étui هذايا الكحله بالطبيعة anti-casse للصغار، voilà. Donc la tablette هذايا صغرونا مزيانه برشا، donc de la marque Vega، كيما قال ايمن 7 pouces، فيها deux cartes SIM، donc تنجم تحطوا فيها deux cartes SIM 4G، donc dual SIM. كيف كيف معاها l'étui هذايا donc incassable، كيف كيف de la marque Vega. Donc كيما نشوفوا c'est un étui avec une fermeture كيما هكايا. وعندنا زاده في ال pack نتاع اليوم le casque Vega، un casque en bleu، ال bleu نتاعو ياسر مزيان هكا للصغيرات ولا حتى راهو زاده للكبار، ajustable، نجموا نحلوه ايمن هكايا ونسكروه. Bien sûr معاها le chargeur. شنو اخر ايمن تنجم تقول لنا عليها ال tablette؟ Donc ال tablette هذايا كيما قالت مايسا tablette très utile للكبار ولا للصغار، باش تتفرجوا في فيديو ولا باش تقراو un texte، c'est plus confortable بالطبيعة خاطر l'écran تاعها كبير. نحكيو على système Android 9.0، فيها deux cartes SIM، فيها 4G، فيها 2 giga de RAM و 16 giga de RAM de stockage. Alors نعرفوا قداش c'est important باش ناخذوا تصاور مزيانين، que ce soit احنا الكبار ولا حتى الصغار زاده. هذاك علاش توا باش نحكي لكم على l'appareil photo. Donc عندنا l'appareil photo هذايا arrière فيها 2.0 mégapixels، وعندنا l'appareil photo زاده avant pour les selfies فيها 0.3 mégapixels avec 4G. يلا مايسة، انا باش نعمل خلاصه صغيرة للكلام اللي قلته انت. بالطبيعة نحكيو على tablette Vega iTab 7 pouces، déjà نحكيو على 7 pouces على l'écran تاعها، معها l'étui هذايا، l'étui هذايا اللي باش نحاول توا انا directement نركبوها. Donc voilà، كيما قاعدين نشاهدوا هذا l'étui تحمي، c'est anti-casse voilà et anti-rayures، فيها garantie عام. نحكيو على ال capacité de la batterie اللي فيها 3000 milliampères-heure، donc تشد ال charge. بالطبيعة معنا زاد ال chargeur نتاعها. نحكيو في اللي فيها Wi-Fi، Bluetooth، GPS، appareil photo arrière et avant. L'appareil photo arrière فيها 2 mégapixels و l'appareil photo avant فيها 0.3 ميجا بيكسل. نحكيو على ال mémoire RAM، 2 giga de mémoire de RAM، 16 giga mémoire de capacité، mémoire de stockage. شنو اخر مايسا؟ فيها deux cartes SIM زاد ايمن، donc نجموا زاد نتكلموا بها في التليفون ونجموا نحطوا deux puces. Donc système d'exploitation 9.0 و l'écran 7 pouces IPS، l'écran 7 pouces IPS، ال résolution تاعو 1024 x 6000 pixels، donc la qualité زاد باهيه. ال tablette Vega iTab 7 pouces موجودة على ميركادو بسوم imbattable 189 دينار أكهو. هذوما الكل تلقاهم معنا على Mercado.tn في rubrique Mercado TV. Donc نحكيو على التابلت، على l'étui، نحكيو على ال casque اللي هي cadeau، وبالطبيعه عندكم ال chargeur. هذوما كل les bons deals تلقاهم معنا. Donc توا انت monsieur، madame، mademoiselle، monsieur، الناس اللي تتفرج فينا كل، كان تحب تشري تابلت بسوم خارق للعادة والسوم تلقاو كان عندنا نحن، السوم vraiment il est extraordinaire. Donc كما عليك كان تدخل على www.mercado.tn على rubrique Mercado TV، ولا تكلمنا على التليفون على 31 333 666. L'émission تاع اليوم برشا جو، برشا كادوات و beaucoup de deals. احسن لافاريات بالطبيعة تلقاهم عندنا على www.mercado.tn في ال rubrique Mercado TV. L'émission تاعكم، l'émission incontournable نتاع التوانسة الكل، على خاطر فيها اكثر من 5000 produits. واحنا توا في ال période de fête هذايا كالعادة في les cadeaux days. مايسا، les cadeaux days شنو هما مايسا؟ Les cadeaux days اللي هما على ال site نتاع Mercado.tn، donc تنجموا تدخلوا، وكانكم مازال ما عندكمش un compte، انا نقول لكم tout de suite اعملوا un compte من غير حتى obligation نتاع achat، من غير. غير ما تشريو، juste ادخلوا على ال site mercado.tn، قيدوا وتنجموا تربحوا un bon d'achat قيمته 10000. ومش كان un bon d'achat قيمته 10000، تنجموا في اخر الشهر وفي اخر العام le 31 تدخلوا في قرعه وتربحوا برشا كادوات قيمتهم توصل حتى المليون. donc voilà، انت توا اللي قاعد تتبع فينا تدخل تقيد بحذانا، تربح un bon d'achat قيمته 10 دينارات وتنجم تربح حتى ال 1000 دينار. ما بقى لنا نقول لكم كان bonne année à toutes et à tous، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف الف خير. في الامان، bye bye.